لابس جلابيه ده ابن الناك ده عمال يدلهم على حاجات. شايف العرس ده؟ سمعت ان هو ما حصلش تحديث طوب النهارده ولا اي حاجه صح؟ بس دي حاجه، دي نقطه كويسه لصلاح. بص الواد المسكين ده بيشوط بقى. بص بقى من هنا روح. عمالين يطبطبوا عليه ده كمان. حاسسها طبطبه خالص، حاسسها زق في العو. الناس كلها عماله نعمل ايه؟ حسام يعني مش عارف بقى بيعمل ايه.